اليوم الفيديو مختلف شوي، بدي اتعلم معكم ال knuckle ball. راح استعين بزميلي قاسم، هو صانع محتوى لبناني وانا كثير بحب محتواه. فشفت الفيديو هلا تبعه، اعطى كم نصيحة مشان طريقة ال knuckle ball، انا ما بعرفها، راح اشوف معكم هل راح احسن اتعلمها ولا لا. يلا هلا تقريبا عم سدد من مسافة 20 متر، فهو اعطى نصائح. هلا رجعنا شوي لورا، هو النصيحة شوي اللي اعطاها انه بدك ترجع خطوتين وعلى اليسار، وبعدين تجي تسدد من النص وتزرع اجرك الضعيفة جنب الكرة ومدري شلون طالع جسمك وهيك. هلا رح احاول انا اقلد الكلام يلي قاله هو، وعند الحارس تقييم، اذا صار يشوف الطابة صارت تروح هيك وهيك معناتها صارت knuckle ball. يلا انا لبست تيشيرت ريال مدريد كرمال عم كنت دون، يعني كان متقن هالتكنيك كتير. معي وقت ربع ساعة لاتعلمها. يلا طبعا انا هي اول مرة بحياتي بجرب ال knuckle ball. يلا لف ما هي knuckle ball خالص، يعني ها احسن شوي صح؟ هلا المحاولة الاولى والثانية سيئات جدا. شوف حلو كتير انه تعرف شو غلطك. انا غلطي رجلي لما عم شوط عم تلف هيك، لازم تروح ساوي. هلا شوف كيف شوطة من النص ورجلي من هون، يعني هيك. طيب ابو فيها شوية knuckle ball؟ فيها شوية knuckle ball؟ فيها شوية knuckle ball؟ جد؟ يعني بلشت تزبط؟ لا ولو؟ يلا هي شلون؟ مش حالها هي؟ جد؟ هي شلون؟ هي حلوة؟ حسها زبطت شوي صح؟ هلا حسيتها زبطت شوي، ما بعرف. يلا شلون؟ لعبت ولا لا؟ اه؟ لعبت؟ جد؟ لعبت؟ الشباب عم بيقولوا لعبت، ما بعرف. التصوير عم تبين والله ما ادري. يلا نكمل على النموذج. طبعا تكنيك ال knuckle ball مو تلف، لازم تروح سوي تلعب هيك، هاي الفكرة تبعها. يلا دير بالك. عشت شو هي؟ هي كانت knuckle ball ولا لا؟ كانت knuckle ball؟ ليف هيك؟ لا ما نظام. يلا 13 ضل دقيقتين. يلا حاول سدد هيك تسديده حطها بالاخير. يلا knuckle ball شي؟ ايه ولا شوي؟ لعبت شوي؟ اكيد؟ مشكلة ولا مرة مجربه حرفيا قبل ولا مرة. يلا شلون لعبت؟ عم بيقول لعبت، لعبت.